عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم محمد بدراوي. زي ما احنا اتفقنا هنتكلم على الميكانيكال فنتليتور. في الفيديو ده هنعرف ايه هي الاناتوموفيسيولوجي اوف ذا لانج، هنعرف ايه هو الميكانيكال فنتليتور، المودز بتاعته، الترابل شوتنجز اللي ممكن تقابلني، البارامترز زي البيب والبي اي بي والمينت فوليوم والحاجات دي كلها، الحاجات الغريبة الكتيرة دي لازم انا ابقى اكون عارفها. انا كهيلث كير بروفايدر شغال مثلا في اي سي يو او في اي مكان هحتاج فيه ان انا استخدم جهاز التنفس الصناعي. يلا بينا، بسم الله الرحمن الرحيم. زي ما احنا شايفين كده في البداية دي صورة بتبين لي جاز اكستشينج اللي بتحصل عن طريق ان الاير بيبتدي ان هو يدخل عن طريق الاير واي في عندنا مقسمه الابر اير واي واللور اير واي. الابر اير واي بيبتدي عن ان الاير ده بيخش لي عن طريق النوز او الماوس، ويخش لي انهيل بقى في الايه، في اللانجز، يخش لي حاجه اسمها الالفيولاي. الالفيولاي دي اللي عليها السهم دي هي الفانكشنال يونت بتاعه اللنج. يعني ايه؟ انا من غيرها ما اقدرش ان انا اقول هيحصل عمليه جاز اكستشينج. في عندي ثلاثه بروسيس كده، حاجه اسمها فنتيليشن واكسجينيشن وجاز اكستشينج. الثلاثه دول كورليتد مع بعضهم. يعني الفنتيليشن دي معناها ان ان الاير لما يخش لي هنا هيحصل ان هو داخل محمل بالاكسجين. تمام. هيخرج من الفالفيولاي ده، هيخرج منها الكربون دايوكسيد، وده الويست برودكتس اللي انا مش محتاجه، لان لما بيحصل له اكيوميليشن في الجسم فده بينتج عنه مشاكل كتيره جدا. طب انا عندي لو انا جيت قلت حاجه اسمها اوكسجينيشن، الاكسجينيشن دي معناها ان الاكسجين اللي انا بديه او ان انا بتنفسه بعمل عمليه الشهيق دي بيخش لي اكسجين للجسم، بيتوزع لي على خلايا السيلز. في اللنج دي بيحصل عمليه بقى كل اللي احنا بنقوله ده اسمه جاز اكستشينج، تبادل الغازات. ودي عمليه مهمه جدا جدا لو في اي مشكله في اللنج، مثلا كرون كومبلاينس، اكيوت ريسبيراتوري ديستريس سندروم، حالات مثلا انا مدي للعيان انستيزيا اللي هو التخدير، فدلوقتي الريسبيراتوري ماسل اللي عندي مش هتبقى شغالة عشان يحصل لي عملية الشهيق والزفير. فبالتالي في الحالات دي أنا هحتاج artificial device. الديفايس دي قديما كده اخترعوا حاجة اسمها الميكانيكال فنتليتور. كان قديما حاجة اسمها بالنيجاتيف بريشر، إن هو حاجة بتقعد تعمل حاجة انت اللي هي الاكسترا ثوراسيك من بره خالص. ودي كانت الديفايس القديمة. دلوقتي احنا بنركب حاجة اسمها انتراكيال تيوب أو تراكستومي أو نيزل انتيوبيشن، وعن طريقها بيبتدي إن يحصل ديليفر للأكسجين ويحصل اكستشينج بين تبادل الغازات ويطلع لي كربون دايوكسيد. طب الميكانيكال فنتليتور احنا قلنا حاجات زي الانديكيشن، مثلا عين عنده بالمونر ايديما، حالات زي سيفير نمونيا، اكيو سيفير ازمه، برضو حالات اللي خلاص مثلا تعتبر في الاند ستيج سي او بي دي. الحالات دي كلها انا محتاج ليها ميكانيكال فنتليتور. برضو الكوما بنحتاج طبعا ميكانيكال فنتليتور عشان تقدر ان هو يوصل لي بريذنج للبيشنت. طب انا عندي الشاشة دي بلاقيها في معظم الاجهزة بتاعة الميكانيكال فنتليتور، زي ابسط حاجة منها اللي هو الاف اي او 2. ايه الاف اي او 2 ده يا ترى؟ طب ايه هو ريسبيراتوري ريت؟ ايه هو البيب؟ ايه هو البي اي بي؟ ايه هي البيب؟ ايه الفرق بين البيب ده والبيب ده؟ المينت فوليوم، الريسبيراتوري ريت. الحاجات دي كلها مهمة، لازم ان انا ابقى عارفها، ان انا ابقى فاهمها. ده التايدال فوليوم طبعا البيشنت بياخده. واهم حاجة اتأكد ان الفنتليتور ده هل هو ادلت ولا بيدياتريك ولا نيونيت، بتبقى باينة لي في الصورة هنا. عشان البارامترز دي بتعتمد على البودي ويت اوف ذا بيشنت، عشان ان انا اقدر ان انا ادي فنتليشن كويس من غير ما يحصل لي اي كومبليكيشن للبيشنت اللي عندي. في البدايه كده ده جهاز مثلا زي جهاز الدراجر اللي قدامي دوت. ده نوع من انواع الجهاز الميكانيكال فنتليتور. بيبقى فيه بارامترز كتير في كل الفنتليشن، وخصوصا في الحاجات الحديثه بيبقى فيها حاجه اسمها تريجر. التريجر ده هو عباره عن السنسيشن. الجهاز التنفس الصناعي ده هيدي النفس امتى؟ طب في حاجة اسمها تريجر، هي دي اللي بيحس بيها. دي بتتقسم لحاجتين، يا إما بالتايم يا إما بالفلو، وأنا بحددها، ومعظم الوقت بتبقى على اتنين. يعني لو هاجي كده في البارامترز اللي بتبقى موجودة في الفنتليتور هنا، هاجي أحدد تريجر هخليه مثلا على اتنين، عشان يبتدي الفنتليتور إن هو يحس إمتى هيدي بريذنج للعيان. ده بعتمد برضو على البيشنت، لو في البيشنت ده هل هو بينشيت بريذنج ولا مش بينشيت البريذنج، هل هو خلاص بيبتدي ان هو يطلع نفس ولا مبتديش اصلا، هو ما عندوش اي قابليه ان هو يدي نفس للبيشنت، عشان ما يحصلش حاجه اسمها فنتليتور بيشنت ديسينكروني، ان الاتنين مش شغالين مع بعض. لا، لازم يبقى في حاجات سنس كده في النص ان الاتنين شغالين مع بعض بكفاءه عاليه.
حاجه اسمها البيب بوزيتيف اند اكسبيراتوري بريشر. يعني ايه؟ يعني انا مثلا لو جيت معايا بالونه صغيره اللي هي الالفيولاي، البالونه دي انا عمال احط فيها هواء وبشيل منها الهواء. الاسهل لي ان انا لما ادخل هواء فيها اشيل واسيب كل الهواء يطلع وخلاص كده، ان انا هاجي انفخها تاني هبتدي اقعد بروس من اول وجديد، ولا اسيب في البالونه دي شويه كميه من الهواء كده عشان كل لما انا اجي اقعد انفخ فيها واطلع منها تبقى الكميه دي مناسبه، ما تبقاش الكميه ديت من البدايه كده كبيره على الالفيولاي دي بحيث انها يحصل لها كولابس. يعني انا جيت نفخت اللنج اللي هي الالفيولاي، تمام، فيها كميه هواء موجوده فيها، لما اجي خلاص هيحصل لها ديفليشن، مش هيحصل بقى ان الهواء كله يخرج، هيحصل لها كولابس، لا لازم يبقى فيها كميه هواء موجوده. والفيب ده عامه ده النورمال بتاعنا كلنا بيبقى 5، يعني يبقى مظبوط على 5. في حالات بيحتاج ان احنا نعلي البيب ده لو احنا عايزين ندخل كميه بريشر عاليه للالفيولاي عشان تسمح لي ان الفنتليشن دي انها تخش لي السيرفس بتاع الكابيلاري ممبرين بتاعه الالفيولاي عشان يحصل جاز اكستشينج. يعني ببساطة أنا حالة عندي مثلا بالمونري إديما، أو في حالة عندي في سكريشن موجودة في الألفيولاي دي اللي هي البالونة، فأنا محتاج بريشر جامد عشان يخش لي لغاية السيرفس اللي هيحصل منه الجاز اكستشينج اللي هي الكابيلاري ممبرين بتاعة الألفيولاي. الريسبيراتوري ريت أو الفريكوانسي اللي هي بنرمز لها مثلا بالرمز اللي هو الإف، دي عبارة عن أنا محتاج العيان ده ياخد كام نفس في الدقيقة. مثلا ممكن أظبطها على 15 مثلا، أخليها 20، أخليها 25 كده، أنا محتاج قد إيه. ده بيعتمد على حسب كمية ال CO2 وحسب كمية الأكسجين اللي موجودة في النتيجة، وحسب كمية الأكسجين اللي موجودة في الساتوريشن واللي موجودة في ال ABG اللي عندي. يعني لو أنا عندي دلوقتي العيان دوت ال CO2 بتاعه عالي، المفروض إن هو من 35 ل 45 في ال ABG، خلاص أنا ال CO2 بتاعه بكمية عالية معناه إن هو كتير، محتاج إن أنا أعمل له حاجة اسمها ووش لل CO2، إن أنا أخلي ال CO2 ده إن هو يطلع من الجسم بطريقة أكتر، فهعلي ال respiratory rate. لا أنا عندي العكس، هقلل ال respiratory rate. في التايدال فوليوم. التايدال فوليوم ده وهو عبارة عن كمية volume of gas exchange with each breath، يعني مع كل نفس أنا محتاج كمية فوليوم قد إيه عشان يحصل لي عملية الفنتليشن، ودي بنحسبها من 6 ل 8 بير كي جي. هنقول الكالكوليشن دي في خلال الفيديو. وفي حاجة اسمها ال PIB، وديت هي البيك انسبيراتوري بريشر، ده الاختصار بتاعها، اللي هي دي الهايست ليفل اوف البريشر اللي داخل مع كمية الفوليوم اللي عندي دي اللي بتوصل لي للالفيولاي. عشان ما يحصلش اي مشكلة الالفيولاي دي المفروض انها تكون اقل من 35. لو حصل فيها الارم دي بتبقى يا اما كلانج كومبلاينس، او مثلا الفنتيليتور سيركت دي بتبقى موجود فيها ميوكاس بلاد مسدودة، بقى التيوبة ديت فيها مشكلة، السيركت نفسها مقفولة، في أي obstruction فيها، تمام. بعد كده عندنا حاجة تالتة اسمها المينت، والمينت فوليوم دي هي عبارة عن جاز اكستشينج بس المرة دي في 1 مينت، ودي بتبقى من 5 ل 10 لتر بير مينت، تمام. طب المودز بتاعت الميكانيكال فنتليتور بتتقسم عندي لحاجتين مهمين جدا، هي عبارة عن فوليوم مودز وبريشر مودز. البريشر مودز دي عامة بنستخدمها في حالات الويننج، في حالات اللي خلاص ان انا ببتدي ان انا بفصل البيشنت من الجهاز التنفس الصناعي. الحالات اللي هي الفوليوم مودز دي هنتكلم على كل حاجة بالظبط بعدين. الفوليوم مودز دي زي المود ايه اللي هو الاي سي في سي، اللي هو الاسيست كنترول فوليوم كنترول. يعني انا بساعد البيشنت وفي نفس الوقت انا متحكم في كمية الفوليوم اللي داخله، يعني انا متحكم في التايدال فوليوم اللي هيدخل للعيان ده. synchronized intermittent mandatory ventilation، يعني ده بيشتغل سينكروني بين البيشنت وبين الميكانيكال فنتليتور، ان هو بيبتدي البيشنت ان هو انيشيت البريسنج والميكانيكال فنتليتور هيساعده. يعني البيشنت هنا مش في حاله مثلا حاله خلاص بقى مثلا لانج انجري مثلا او بارالايزد لانج، لا الحاله دي بتبقى البيشنت عنده انيشيشن اوف بريسنج. طب حالات البريشر مود زي اللي هو الاسيس كنترول فنتيليشن، بريشر كنترول اللي هو البريشر سبورت فنتيليشن. في عندنا طبعا اشهر حاجه الاس اي ام في، بس في الحاله دي بريشر كنترول. هو الاس اي ام في منه بريشر كنترول وفي منه فوليوم كنترول. حاجه زي الجديده اسمها بايباد اللي هو الباي ليفل بوزيتيف اير واي بريشر، بنتحكم فيه في حاجتين اللي هو البي اي بي والبيب.
البي اي بي ده اللي هو الابر ليميت، والبيب اللي هي اللور ليميت. فانا بحصر اللنج بين حاجتين، ابر ولور ليميت، فبيبقى عندي مساحه ان انا اقدر اعمل لانج ريكروتمنت مثلا، او ان انا اعمل ويننج للبيشنت بطريقه سيف وما تكونش فيها لا فوليو تروما ولا بارو تروما على البيشنت. حالة السباب طبعا، وأشهر حاجة عندنا السباب، بنستخدمه في الأطفال وبنستخدمه في الكبار. مثلا لو أنا البيشنت ده بالمونري إديما، أنا خلاص العين دوت حطيته على الفنتليتور فترة كبيرة وعايز أعمل له تريننج أو إن أنا أفصله من الكاريكال فنتليتور في الويننج، فبستخدم حاجة اسمها continuous positive airway pressure. الفكرة بتاعته كلها إن هو ابتدي يديني positive ventilation، يعني البيشنت هو بياخد نفس وفي حاجة بتساعده عشان يوفركم السيركت بقى والتيوب اللي موجودة، لأنه ما بياخدش نفس طبيعي من الهواء زيك، لا هو ابتدي إن هو ياخد عن طريق حاجة اسمها الديفايس اللي هي الميكانيكال فنتليتور. فمحتاج حاجة إنها تساعد، يعني جاست إنها زي بتزق كده، زي ما يكون مثلا راكب عربية وفي كمية هواء مقابلاك وأنت راكب على الطريق السريع مثلا أو كده، هي تعتبر نفس الفكرة ببساطة أوي. دلوقتي محدد انسبيريشن للاكسبيريشن ريشيو، ان هو هيبتدي يديلي انسبيريشن على مثلا ثانية ونص او ثانيتين، فخلاص وقت ما الثانيتين دول خلصوا خلاص كده الانسبيريشن هيبتدي ان هو يخلص. البي اي بي فاريبل، لان ده هنتكلم عليه في البريشر كنترول. طب انا عندي الفوليوم ده هتحكم فيه ازاي؟ في الفوليوم مود عندي حاجه جميله جدا اللي هي المينيت فوليوم، مش موجوده في البريشر كنترول، ان انا اقدر اتحكم فيها في البريشر كنترول فنتيليشن. فالمينيت فوليوم دي قلنا انها عباره عن كميه الجاز اكستشينج اللي بتحصل في المينت الواحده. طب دي بتتحدد على ايه؟ على حاجتين، حاجه اسمها التايدال فوليوم والفريكوانسي اللي هو ريسبيراتوري ريت، يعني كميه الفوليوم اللي انا هاخدها وكام نفس انا هاخده عشان تديني كام مينت فوليوم. تمام. طب التايدال فوليوم ده انا لازم اكون حاسبه بناء على البادي ويت بتاع البيشنت. زي ايه؟ زي مثلا العيان عنده 60 كيلو، المفروض ان هو هيحسب له من 6 ل 8 لكل كيلو جرام، يعني انا ضربت مثلا 60 في 6 طلعت لي 360. طب هضرب 60 في 8 هتطلع لي 480. يعني المفروض ان انا احدد التايدال فوليوم بتاع العيان ده من 360 ل 480 عشان ان انا ادي اكبر كفاءة هيستفيد بها العيان وباقل كومبليكيشن ممكن تحصل لللنج والالفيولاي. يعني عندي الالفيولاي دي بالونه، انا لو اديتها فوليوم كبير هيحصل لها مشاكل وهنتكلم عليها. طب لو اديتها بريشر كبير هيحصل لها مشاكل برضه وهنتكلم عليها دلوقتي في الكومبليكيشنز. طب البريشر كنترول مود ده انا بتحكم فيه في كذا حاجه. على الفوليوم فاريبلز ده بيبقى مختلف، لان البيشنت انا متحكم في البريشر بس، بتحكم في البي اي بي، بتحكم في البيب، بتحكم في الحاجات دي، في البريشر سبورت كمان. بس الفوليوم بقى البيشنت هو اللي هيبتدي ياخد الفوليوم، يعني هو هياخد مثلا براحته بقى، هو هيبقى ياخد من 6 ل 8 حسب مثلا ما ياخد لونج بريزنج، ياخد شالو بريزنج، الحاجات دي هتبقى مختلفه. طب الانسبيريشن هيترمينيت هو ذا بريزنت بريشر ريتشد. هنا بقى لما انا البريشر عندي ده انا حاطط بريشر سبورت وحاطط بيب، الحاجات دي خلاص هتبتدي انها توصل كده، خلاص الانسبيريشن ده هيترمينيت. يعني ببساطة انا حاطط بي اي بي مثلا 20، حاطط مثلا بريشر سبورت 15، ففي نهاية ال 15 دي البريشر سبورت دي هيبتدي ان البيشنت انسبيريشن ده يبتدي ان هو خلاص كده ان هو ينتهي. ده بالنسبة للفوليوم كنترول والبريشر كنترول. الفوليوم كنترول أنا بتحكم في الفوليوم أكتر، وقلنا الحاجة الكويسة فيه إن هو فيه المينيت فوليوم اللي هي المينيت فنتيليشن. تمام. دي بتبتدي إنها توصل لي لكمية الفوليوم اللي أنا عايزها بأقل ريسك. طب البي اي بي ده بنستخدمه في حالات الويننج زي ما احنا قلنا، زي السباب، البايباب، الاس اي ام في والبريشر كنترول. الحالات دي انا البيشنت بيبتدي ان هو ياخد الفوليوم اللي هو عايزه، فانا عايز اتاكد البيشنت ده لما افصله من على الجهاز هياخد الفوليوم في الطبيعه بقى من غير التنفس الصناعي بكميه الفوليوم المفروضه. تمام. ده عباره عن الجاز اكستشينج اللي بيحصل لي في اللنج، في الالفيولاي عموما. بيحصل ان
CO2 بيطلع والاكسجين بيدخل اللي هو الازرق ده، والار بي سيز بتبتدي انها تتحمل بيه. طب المودز بقى بكل الادفانتجز والديس ادفانتج، البروز والكونز بتاعتها. الفوليوم كنترول اسيس كنترول، الحاجات الكويسه فيه ان انا اقدر استخدمه بيتحكم في التايدال فوليوم اللي داخل العيان والالفيولار بريشر. يعني في الاساس كنترول فوليوم كنترول انا بتحكم في كميه الفوليوم اللي داخل الالفيولاي، فبالتالي الريسك ان يحصل فوليوتروما او باراتروما، مشكله للالفيولاي دي ان يحصل لها دامج، بتبقى قليله. طب الديس ادفانتج بتاعته lack of synchrony in the assisted cycle، يعني ايه؟ بيحصل بين الفنتليتور وبين البيشنت ما يبقاش فيه علاقة سينكروني، ان هما ماشيين متناغمين مع بعض. يعني عايز اخد نفس انت هتديني نفس في نفس الوقت، بتبقى فيه مشكلة شوية في المود ده. طب الاسيست كنترول بريشر كنترول، انا في الحالة دي ببتدي ان انا اتحكم اكتر في عملية ال synchrony of flow and tidal volume، لان انا متحكم في البريشر اكتر لان هو بريشر. طب الديس ادفانتج التايدال فوليوم والالفيولار بريشر ار نوت جرانتد، انا بقى مش هقدر اتحكم واقول ده انا هدا البيشنت ده هو اللي متحكم في التايدال فوليوم بس انا اللي متحكم في البريشر. ممكن البيشنت ياخد فوليوم كتير مع بريشر انا معليه اكتر، يحصل لي تروما للالفيولار. طب البريشر سبورت فنتيليشن زي السباب مثلا بيوصف فيه الويننج، والبايباب برضو يوصف في الويننج. طب المفروض ان هو الديس ادفانتج بتاعته ايه؟ نوت جرانتد للتايدال فوليوم. ليه؟ لان البيشنت هو اللي بيتحكم في كميه التايدال فوليوم. ومست الالارمس يعني اللي بتحصل في حالات السباب وحالات البيباب ان البيشنت دوت ما بياخدش الفوليوم بكميه مناسبه، او يحصل ابنيه مثلا على السباب، ان البيشنت دوت يقعد مثلا 15 ثانيه وهو قاطع نفس، ما بياخدش نفس كويس. ده بيحتاج ان هو يتريننج اكتر عشان ان احنا نبتدي نقول ان هو ده سيف ان انا افصله من على الميكانيكال فنتليتور. طب الاس اي ام في بريشر سبورت ده بيبقى عباره عن مينيمم ريسبيراتوري جارانتي، ان انا خلاص بقى عندي كميه ريسبيراتوري دي بتبقى انا متحكم فيها. انا عارف ان انا لو البيشنت جه في فتره ما خدش النفس بتاعه، مثلا المفروض ان هو ياخد 14 بريزنج بير مينيت، انا بحط على الفنتليتور في الفريكوانسي بحط مثلا 12، عشان لو قل عن كده هيحصل لي ان العين ده مش هيحصل له جاز اكسشينج كميه كويسه. طب الكومبليكيشن هي مش شايفها كومبليكيشن او ديس ادفانتج، كومبلكسيتي اوف سيتنج، ان هو لازم يكون حد فاهم كويس قوي في الميكانيكال فنتليتور عشان يحط لي السيتنجز بتاعتها، وخصوصا في كل الانواع بتاعه الميكانيكال فنتليتور. هي الميكانيكال فنتليتور داخل على اللنج، في اكتر مشاكل هتقابلني على اللنج، خصوصا في الالفيولاي. طب هنشوف حاجه اسمها باروتروما اللي انا عمال اقول عليها دي. الباروتروما دي بيحصل ان في تروما حصلت للالفيولاي، هتنتج لي عن ايه؟ عن نيموثوركس، ان يحصل بقى ان بين البلورال كافيتي يبتدي ان يحصل فيها فيلد ويز اير. تمام. سبكوتينوس انفيزيما، ودي طبعا موستلي بتحصل مع حالات السيرجري مثلا. لو حصل بقى الالفيولاي دي حصل بسبب البريشر ده، البريشر ده بقى كبير جدا خلاص، بيحصل لي سبكوتينوس انفيزيما. بلاقي بقى هنا احس ان انا عندي تحت ايدي رمل كده شويه. حالات بقى على الشيست ممكن توصل لي للترنك هنا بتاع الايرواي، ممكن تقفل الايرواي اصلا. الفوليوتروما في عندي الفوليوم كتير، انا بدي فوليوم كتير جدا وخلاص بقى البالونه اللي عندي دي فرقعت، يا اما هتفرقع بالبريشر يحصل لي باروتروما، يا اما تحصل لي بالفوليوم يحصل لي فوليوتروما. ما ينفعش ننفخ البالونه دي زياده عن اللازم، هيحصل لي دامج زي حالات مثلا ممكن يحصل اتلكتز، ان انا ما بديش فوليوم مناسب ولا بدي البريشر مناسب، فما بوصلش لكل الاجزاء بتاع اللنج في البيز اوف ذا لنج، ما بوصلهاش فنتيليشن كويسه، فممكن يحصل لها اتلكسز. تراكيال دامج بسبب الكاف بتاعة ال ATT، أنا شفتها كتير جدا جدا جدا، إن الناس بتيجي بسرنجة مثلا 10 وتجيب الكاف بتاعة الاندوتراكيال تيوب دي وتنفخها. طب ما هو ده كده الكاف دي جوه في بريشر على التراكية دي. التراكية دي حاجة برضه فيها كارتليج وسنسيتيف تيشو، لو حصل فيها دامج وخصوصا لو العين قعد لونج تيرم على الميكانيكال فنتليتور أكتر من أسبوعين وما تحولش بقى تراكستومي، هيحصل لي حاجة اسمها تراكيو اسوفيجيال فيستولا، يعني تبقى في فتحة بين التراكية وبين الأسوفاجس.
بين القصبة الهوائية وبين المريء، فكده أنا فاتح الدنيا على بعضها. الجي أي تي مفتوح على ريسبيراتوري، العيان هياكل يحصل له اسبيريشن، كل حاجة هتخش لي على اللنج. دي مشكلة كبيرة جدا جدا، لازم إن أنا أبقى مخلي بالي منها. المفروض إن أنا أحافظ على البريشر بتاعي في الانتراكيال كف، المفروض يبقى لغاية 20. هو ليها رينج للانتراكيال تيوب والتراكستومي. السيف أكتر إن هو يبقى لغاية 20 في الاتنين. الأكسجين توكسيستي طبعا لو أنا جيت الميكانيكال فنتليتور ده أنا ما بتابعش العيان ده لا بإي بي جي، ولا بشوف بقى كمية الأكسجين اللي أنا بديها، ومخلي الاف اي او 2 كمية اللي هي fraction of inspired oxygen، اللي هي المفروض كمية الأكسجين اللي أنا بحددها بقى 50%، 40%، 60. في ناس بتقوم معليها على الآخر وسايباها باليومين 3، يبتدي العين ده يحصل بقى فيبروزس، يحصل له توكسيستي، تلاقي العين بقى وشه فلاش جامد، تعرف العين ده في عنده توكسيك أكسجين توكسيستي. الأوتو بيب ده عبارة عن إن أنا عندي البيب اللي إحنا قلنا كمية الإير اللي موجودة في الألفيولاي بعد الإكسهيليشن بتبقى في كمية عشان ما يحصلش الكولابس. في عندي بقى أنا بدي بريسنج تاني، وأصلا الهواء اللي جوه ده أنا اديت بريدنج، تمام، عملت كده انهاليشن، في كمية تانية موجودة وأنا بدي انهاليشن تاني، ملحقتش أخرج كل اللي جوه، فأنا بعمل كده في ويخش له واحد تاني، فكده يحصل لي اوفر انفليشن، يبتدي بقى يحصل لي حاجه اسمها الاوتو بيب، ان كميه الهواء دي بتبتدي انها تكبر جوه في الالفيولاي. ممكن يحصل لي طبعا منها بوليتروما وبروتروما. الفايتنج ذا فينت، العين طبعا مش مستحمل الفنتليتور والحاجات اللي هي موجوده فيه ديت، وبين الفنتليتور والبيشنت مفيش سينكروني. يعني مثلا عين كونشس وانا حاطه على سي ام في اللي هو الكونتينوس مانداتوري فنتليشن، طبعا ده انا كده بموت العيان، لان انا عامل زي ما اكون خانقه. انا عايز اخد نفس وفي حاجه تانية لا مش عايزانا ناخد نفس، بتديني في النفس في الوقت اللي انا مش عايزه، بتجبرني على حاجه انا مش مهيأ ليها. تمام. بالنسبه للكاردياك، الانترابلورال اند الانترثوراسيك فينوس ريتيرن، بيحصل لي بقى ايه؟ انا دلوقتي معلي البيب اللي هو البوزيتيف اندكس فيراتوري بريشر، ما هو ده برضو بريشر موجود في اللنج الطبيعي المفروض لغايه 5، وعامل تايدال فوليوم كتير، مخلي الفوليوم يبقى يدخل لي في اللنج بكميه كبيره. ما هو كل ده هيأثر لي على الانترثوراسيك بريشر بتاعي، هيأثر لي على الفينوس ريتيرن، كميه البلاد اللي واصله لي للهارت. طب دلوقتي الفينوس ريتيرن قليل، انا ما اتوقعش القلب هيطلع لي كميه اوتبوت كبيره، لا، لان انا قللت الكميه الفينوس ريتيرن دي اللي داخله لي في الهارت نفسه. فعشان كده لازم ابقى مخلي بالي لو انا معلي البيب، لو انا معلي التايدال فوليوم، ان انا اشوف البيشنت الهيموداينامكس، يبقى عندي arterial monitoring اللي هو الارتيريال كاثيتر. في مستشفيات ما فيهاش، في مستشفيات فيها، اللي ما فيهاش لازم نتابع ضغط العيان، النبض، الفيورين اوتبوت، الكونشس ليفل بتاع العيان، عشان اتاكد ان في كاردياك اوتبوت كويس، يحصل لي تشو برفيوجن كويسه للفيتال اورجانز اللي هي البرين، اللنج، الكدني، الليفر، الحاجات دي كلها. طبعا الدي في تي، لان العيان على الميكانيكال فنتليتور بيقعد فتره كبيره، وتيجي بقى الناس ما بتقلبوش، مش حاطه له الاستيك ستونج اللي هو الشراب زي شراب الدوالي، فكرته ان هو ايه، بيحافظ لي ان الفينس نفسها تبقى فيها كومبريشن، تبقى فيها كومبريسد شويه، فبالتالي هيحصل عمليه سيركوليشن اكتر لان هي ماشيه عن طريق الجرافيتي. مش هيحصل لي عمليه الدي في تي. ممكن يحصل بيبتيك ألسر بسبب الاسترس. تمام. ممكن يحصل حاجات تانية زي الفاب دي اللي هي الفنتليتور اسوشيتد نيمونيا، يعني بيحصل نيمونيا بعد 48 ساعة ما احط العيان على الميكانيكال فنتليتور بسبب ايه؟ بور هايجين، ان دي اصلا العيان ما بيعملش ريسبيراتوري اكسرسايز، ففي ستيزس للفلويد موجودة في قلب اللنج، فعشان كده لازم نعمل سكشن از نيدد بكاستر جديدة، مش المفروض ده سترايل تكنيك، مش كلين تكنيك، لان الايري واي عندي بعد الابيجلوتس اللي هو لسان المزمار ده سترايل. تمام. لازم اعمل ماوس كير كل ساعتين بمرتين في اليوم بس بهيكستول، عشان الهيكستول ده فيه ماده بتقلل لي النورمال فلورا اللي موجوده عندي في الجسم، النورمال فلورا دي ماده مفيده. تمام. طب انا لو جيت عملت لها سبريشن بالهيكستول ده، او اللي هو الكلوركسيدرين، الهيكستول الاحمر او الطنطم الاخضر، الحاجات دي كلها ما ينفعش ان استخدمها كل ساعتين بقى واعمل للعيان بقى وانا خلاص بقى روش وبعمل عن كل ساعتين وهي دهيصه، لا، هي المفروض كل ساعة مرتين بس في اليوم. طب المفروض اعمل كل ساعتين اعمل رينزنج، احط مثلا لبس مويستشرز، الحاجات اللي هي بتعمل لي ترطيب، زي لون الحاجات دي كلها، زبدة كاكاو، حاجات زي كده، عشان الحاجات العين لما يقوم هيلاقي ده كله مشقق، بقه من جوه فيه انفكشن، الطنج بتاع العين ده كله ابيض بسبب البكتيريا اللي متجمعه عليه، ولا حياة لمن تنادي للناس اللي ما بتعملش الكير كويس.